ريا، انا ما متيقاش راسي. اختي فاطمة، توحشتك اختي فاطمة، وتوحشت الوالدة، توحشتكم كاملين. كنت تشوف انايا يا خويا توحشناك بزاف، خصوصا الوالدة شحال بكات عليك وما تديهاش النعاس وانت في الغربة. توحشتك بزاف. يلا طلع اخويا معايا وعاود لينا وشوف الوالدة ديالك، راه غتفرح بزاف. ربي اللي عالم فاطمة الظروف. المهم يلا نطلع، راني توحشت الوالدة بزاف بزاف بزاف، وان شاء الله مازال غادي نجلسوا وغادي نعاود لكم كل شيء. وليدي حبيبي الكبيده. الوالدة توحشتك بزاف الوالدة، ما تصور.